Zone interdite، عاود ولي للور، zone interdite. السلام عليكم، نهاركم زين، نهاركم مبروك. اليوم نوريكم كيفاش ناكتيفيو هاد l'option تاع la voix اللي تهدر في الاجهزة 4.0 فما فوق، الكوبر، الاي، الاي 2، الاي 3، الاكس، اللي يجي فيهم المنيو هذا جديد. تكون هنايا la version من 4.0 طلع 4.000، 4.0001، ويكون عندكم ال baffle تبرونشيوه في la sortie audio. واذا ما كانش عندكم baffle، عندكم تلفزيون بلا HDMI، لا حرج في ذلك، parce que ال son يخرج من l'affichage HDMI normal. تما تقدر ما ديرش ال baffle، تقدر دير l'HDMI directement، تزيد ال volume تاع التلفزيون تاعك يخرج. على بركة الله، اولا وقبل كل شيء، العفسة الاولى اللي نسحقوها c'est bien flash disque. في flash disque نديرو فيه les fichiers MP3، les voix، تقدروا تجيبوهم من الانترنت، لا تسجلوهم نتوما في التليفون ولا، وديروهم في flash disque، ومن بعد ديروهم تبرونشيوه في ال DVR تاعكم. يقراك ال flash disque، واش دير؟ تدخل menu principal، تجي لهنا deuxième page وين مكتوب audio. Une fois تدخل audio، تجي لهنا ajouter، تروح لل flash disque تاعك وراك داير les fichiers. حنا نديرهم في nouveau fichier، سيليكسيونيوهم كاع، نديرو OK، يكتب لي لهنا opération réussie. Jusqu'à là واش درنا؟ درنا les fichiers MP3 هادو فيهم son alarme، فيهم son لي فيهم اللي حبيت، الجهاز الانذار، ولا يقدر في supérette ديرو في الدخلة carillon يقول لك السلام عليكم ولا. في هاد jusqu'à là تقدر تنحي ال flash disque، c'est bon، خلاص راهم sauvegardés في ال disque dur. تعاود تدخل fichier audio تلقاهم. باش ناكتيفيو la zone كيما اللي راني داير هنايا، تبعوني. ندخلو ال menu principal، نروحو ال alarme، نجيو لهنا détection vidéo، نروحو ال région، نسيليكسيونيو la zone. انا راني حايب يقول لي السلام عليكم في la zone هذه غير وين كاين الباب. واش نديرو؟ نسيليكسيونيو الباب، كي يدخل كاش واحد يقول السلام عليكم. نعاودو نديرو retour، نجيو لهنا وين مكتوب alarme sonnerie، ناكتيفيوها ونسيليكسيونيو la sonnerie اللي انا حايبين. حنا دوك انا مقبل كنت داير zone interdite، دوك ندير السلام عليكم، نديرها هكذا appliquer وندير test. هاي ليك la zone rouge. السلام عليكم. سيليكسيونات تما، راهو قال السلام عليكم. دوك je vais faire le test، نجوز على la zone هذيك. السلام عليكم. هاكم سمعتوه قال السلام عليكم. هنايا في الاجهزة 3.4.0 فما فوق، bien sûr هذا الكوبر ما فيهش ال AI، ما فيهش Tripwire، ما فيهش كدا. تما الحاجة simple اللي تقدروا ديروها c'est détection vidéo. الا طاح لي موديل اخر نزيدو نسيو فيه اللي فيه ال AI، اللي فيه ال IVMS، اللي فيه IVS، واللي فيه ال détection faciale، نقدروا ناجوتيو هاد le son وين حبينا. Bien sûr نعاودها ونقولها، ماشي لازم يكون عندكم baffle، الا كان عندكم تلفزيون فيه l'HDMI يمشي عادي. ايا سلام.